والله يا حيف، اي والله الدنيا انزلتني ثم انزلتني حتى جعلوني مع معاوية. سلام الله عليك يا امام المتقين. وهذا ابو أو مترين معاوية بشيخ تخلون وين الامام علي؟ ولك تعال، اكو بيكم زلمة، ولك خرب، عبر عبر، اكو بيكم زلمة. كلها غلست، ها يوزع طاطلي كلها بيها سكر. يابا معودين، الدين الدين. النبي قام يصيح تعال هاي خو بالاسم. عمر ما كان موجود وابو بكر وكلها الكعبة كلها الصحابة. يا معودين الدين، يا معودين والله. يلا ها يلا، اجا علي بن ابي طالب. يابا انا اطلع له. قال له ابويا هذا عمر بن ود. قال له وانا علي. اجلس يا علي، لا يقولون هذا طلع ابن عمه. يا معودين ولكم خايبين يا ناس، وهذا هش طول القاف. يلا وينكم المسلمين؟ خل الله يفيدكم. اطلع على علي غير بترت بتر. ولكم هذا امام المتقين تخلوه هذا جرو ابن جرو. هي من خلفته؟ يزيد، يزيد اللي يلعب ويا القرود، ابو شارب الخمر، قاتل النفس الزكية، السارق المارق. وهاي جدته: نحن بنات طارق نمشي على النمارق. هاي هند، انا غلطان؟ ام المؤمنين عليك وعلى المؤمنين، احط هاي الخازوق بيك وبالمؤمنين مالتك. اذا هاي ام المؤمنين نسميها، فرجاء كافي، لا تعيدون هاي الشغلات مالتكم. هل المؤمنين يا مؤمنين مؤمنين، جيبك واجيب حتى المؤمنين اذا هم جماعة معاوية. انا اتكلم كلام امام الله سبحانه وتعالى، لان تاذينا والشعب العراقي تاذى. الهي لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا رزقا الا بسطته، ولا مريضا الا شفيته. اللهم صل على محمد وال محمد. من اوصوني بالدعاء اقضي حوائجهم فردا فردا يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. المنتجب يعني اصحاب الخوش اوادم، شكوا بها. حتى ذا ابو بكر اذا كان خوش ادمي، انتم ليش تقولون واصحابه اجمعين؟ يعني اجمعين يعني حتى معاوية، رجلي بيكم معاوية. لا خو بقول اصحابه المختارين المنتجبين واصحابه الخوش اوادم. هسه عوف النين والنون والقافات، لا، اللهم صل وسلم على نبينا وصحبه الزينين. لا والله اذا ذاك زين انعم الله، واذا مو زين خو انت ما قلت اسمه، بس ما تقول واصحابه اجمعين زحمة. يعني حتى جماعة النمارق هاي تخليها وياه؟ لا والله عم حرام عليك. هذا يقول ليش تسب معاوية احد رموزنا، وانت منو رموزك؟ اذا انت سني وتحب معاوية عليك وعلى معاوية. يلا شكو سني يترضى على معاوية؟ والله رجلي بيك وبمعاويه. هاي نقطة الفصل، لان ما بي هاي مجاملة، لان معاوية هو اسس اساس الظلم للامام علي. معاوية هو اللي خلى سب الامام علي بالمنابر. معاوية هو الفئة الباغية اللي قال لعمار ستقتلك الفئة الباغية. النبي مو اني، روح ابحث مطي، ابحث، ستقتلك الفئة الباغية. من الفئة الباغية؟ جماعة معاوية وابو سفيان. قتلوه، لعد اذن النبي ما كذب، اذن النبي صادق. من قتلوه من الفئة الباغية؟ جماعة الامام علي؟ لا، بمعركه صفين قتلوه عمار بن ياسر، قتلوه الفئة الباغية منو؟ معاوية. وانت تقول اصحابنا، طيح الله حظك. شكو واحد سني يحب معاوية، لعنه الله عليك وعلى معاوية. هاي نقطة الفصل يا ابا عبد الله، سجلها يمك، انا بخدمتك ما اجامل بويه، بس احنا احترام للتعايش السلمي من باب لا نترضى عليهم بس ما نسبهم، ما يصير بويه احترام. بس من تجي تفرض معاوية علي، خشبه بيك وبمعاويه، مناظرين بمعاويه، خرب هذا جهاز بيك وبمعاويه، فهمت؟ يلا اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد واله الطاهرين، واللعنة الدائم على اعدائهم اجمعين. السلام عليكم.